أهلا بيكم. لو عاوز تشتري سيارة جديدة أو مستعملة، ربع نقل أو ملاكي، يبقى أنت في المكان الصحيح، لأن قناة عربيات بتقدم أكبر خدمة لبيع وشراء السيارات على الإنترنت. كل اللي عليك إنك تفعل زر الجرس وتشترك في القناة عشان يوصلك كل جديد. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم إخوانا الكرام، يا رب تكونوا بخير وصحة وسعادة إن شاء الله. مع حضراتكم هاني فرج من قناة عربيات. قبل ما نتكلم عن العربيات اللي معانا النهاردة، لو حضرتك عندك عربية عايز تبيعها من خلال القناة، كل اللي عليك هتتواصل معانا على رقم الواتساب الخاص بالقناة اللي هو 0431303591. ابعت لنا فيديو للعربية وكمان صور للعربية وجميع مواصفات العربية، وإن شاء الله هيتم عرض العربية على القناة، وربنا ييسر لكم الحال إن شاء الله ويتم بيع العربية من خلال القناة. وعلى فكرة الحمد لله بفضل الله طبعا أولا وأخيرا ناس كتير جدا اتباعت عربياتهم من خلال القناة. النهاردة إن شاء الله جبت لحضراتكم أكتر من 10 عربيات شيفروليه دبابة مستعملين للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بهذه العربيات، وكمان أسعار العربيات، وكمان طرق التواصل مع أصحاب هذه العربيات. أول عربية معانا هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1991 مستعملة للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بعربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1991. العربية فيها باور، العربية فيها زجاج كهرباء، العربية فيها طقم جنوط نجمة، العربية فيها المكنة الكبيرة، العربية نمر دمياط، العربية فيها كاوتش جديد وبطارية جديدة، حالة العربية ممتازة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1991. سعر العربية 92,000 جنيه قابل للتفاوض. سعر العربية 92,000 جنيه قابل للتفاوض. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010-247-247. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010-247-247. العربية اللي معانا دلوقتي هي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2011 مستعملة للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربية. العربية فابريكا بره وجوه بدون جرام بويا واحد. العربية فيها رخصة لمدة سنة مرور الأطامية. العربية فيها فرنتونة وظرف مظبوطة على الرخصة، يعني العربية فيها طقم عدة كاملة. العربية فيها كاوتش جديد وبطارية جديدة، حالة الموتور وآلات الجر ممتازة، العربية بدون مشاكل. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2011. سعرها 180,000 جنيه. سعر العربية 180,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 012-422-3280. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 012-422-3280. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1983 مستعملة للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربية. العربية عليها كابينة وصندوق استيراد. العربية حالة الموتور ممتازة وآلات الجر فيها سليمة. العربية فيها كاوتش جديد. العربية فيها بطارية جديدة. العربية شغالة ومش عايزة جنيه مصروف. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 1983. سعر العربية 59,000 جنيه. سعر العربية 59,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 012-018-93-093. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 012-018-93-093. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2010 مستعملة للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربية. العربية باور، العربية فابريكا بره وجوه بدون جرام بويا واحد. العربية فيها
5 فرد كاوتش جديد. العربية فيها فرش ودواسة جلد جديد. العربية فيها سنتر لوك ووحدة رفع. العربية فيها ريموت كنترول. العربية فيها رخصة سنة كاملة. العربية مش محتاجة مصروف جنيه. العربية أول مالك من الزيرو. العربية بحالة ممتازة والسعر قابل للتفاوض. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2010 سعرها 170,000 جنيه. سعر العربية 170,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 665 82 للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 665 82 العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2005 مستعملة للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربية. العربية بحالة الزيرو، يعني ما فيهاش دهان نهائي لا من الخارج ولا من الداخل. الموتور وآلات الجر بحالة ممتازة. العربية فيها طقم كاوتش جديد وطقم جنوط سبور. العربية فيها بطارية جديدة. العربية مش عايزة جنيه مصروف. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2005 سعرها 150,000 جنيه. سعر العربية 150,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 616 04 867. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 616 04 867. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2011 مستعملة للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بعربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2011. العربية على وضع بلادها، يعني زيرو بره وجوه من غير قلم بويا واحد. الموتور حالته سليمة وآلات الجر كمان. العربية فيها كاوتش جديد. العربية فيها طقم عدة وفيها رخصة 6 شهور. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2011 سعرها 200,000 جنيه. سعر العربية 200,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011 239 99 422. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011 239 99 422. العربية اللي معانا دلوقتي عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2014 مستعملة للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربية. العربية صندوق مغلق. العربية رشة خارجي فقط للنظافة. العربية فيها باور. العربية فيها زجاج كهرباء. العربية فيها كاميرا خلفية. العربية فيها جهاز ضد السرقة. العربية فيها رخصة 5 شهور مرور القطامية. العربية بحالة ممتازة وموتورها وآلات الجر بحالة سليمة. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية شيفروليه دبابة موديل العربية 2014 سعرها 195,000 جنيه. سعر العربية 195,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 610 28 720. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 010 610 28 720. العربية الأخيرة اللي معانا النهاردة هي عربية سوزوكي نقل تمناية موديل العربية 2013 مستعملة للبيع في مصر. يلا بينا على بركة الله نقول لحضراتكم على بعض المواصفات الخاصة بالعربية. العربية بحالة الزيرو تماما ومش كلام وخلاص، ما فيهاش قلم بويا واحد. الموتور بحالة الزيرو وآلات الجر سليمة. العربية فيها طقم جنوط سبور والعربية فيها كاوتش جديد وكمان بطارية جديدة. العربية مش هتصرف عليها جنيه. هنقول لحضراتكم دلوقتي على سعر عربية سوزوكي نقل تمناية موديل العربية 2013 سعرها 87,000 جنيه. سعر العربية 87,000 جنيه. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011 226 025 13. للتواصل مع صاحب العربية هيكون على رقم 011 226 025 13. موضوعنا النهارده خلص. استنونا في عربيات جديدة وأخبار جديدة على قناتكم على اليوتيوب قناة عربيات. لو عجب حضرتك الفيديو أو استفدت منه ما تبخلش علينا بلايك وكمان تفعل زر الجرس
علشان يجي لحضرتك كل الفيديوهات اللي بننزلها على القناة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.